لك حاجه يا ابو اسامه. قال لي ليه؟ اما كنا بنسافر الاول الناس كانت بتجيب لنا احلى مقابله، وده يجاب لنا وده يجاب لنا واهالينا يجابلونا، وده يجاب لنا وده يجاب لنا. دلوقتي ما عادش بيجابلونا ليه؟ ما هي الدنيا كده يا بنت، والله والله الدنيا كده. انت كانوا بيقابلوك عشان ليك عندهم، اي وكانوا بيستقبلوك معاك بالواجب عشان حاجتك عندهم. اي انما لما جيت في يوم طلبت حاجك وخدتيه، مش هيقابلوك، ده الطبيعي بتاعهم. كل واحد وقت ساعته، بس ليك حاجه خدتيها فهيقابلك ليه بقى؟ ولا بيني وبينك اللي كان بيربطني بيكي واللي كانت المقابله كلها عشان اللي ليك عنده، فانت خدت اللي عنده، هيقابلك ليه اصلا؟ لان اصلا محترمين، ما عادش لا حب اخلاص ولا عد حقد، كل القلوب كلها مليانه حقد. مجرد ما خدت حاجك باي باي مع السلامه، لا ان كان الملام مش عايز يشوف وشك كمان. ايوه والله ما حد عايز يشوف وشك طالما خلاص انت خدت اللي ليك واللي كان عندك خدتيه. بس ده حج، ده شرع الله. شرع